اهلا بيكم في مطبخ ليليان. النهارده هنعمل مع بعض جاتو الملفي من احلى واشيك الجاتوهات اللي بنحب نشتريها، وهنعمله مع بعض بطريقه مش هتصدقوا سهله قد ايه وبكريمه طعمها يجنن. علشان نجهز الملفي هنحتاج علبه من الباف بيستري اللي هي بتبقى شيتس كده مش متقطعه. تقدروا تستخدموا اي براند. العلبه بيبقى فيها تقريبا قطعتين من الشيتس الكبيره دي. السيليكون مات او على ورق زبده حطينا رشه بسيطه قوي من الدقيق وكمان على النشابه، ونبتدي نفرد العجينه الشيت اللي احنا شارينها جاهزه دي. حاجه بسيطه قوي، نحاول نحافظ على الشكل المستطيل بتاعها. وبعد كده هنقسمها بقى بالسكينه لقطع متساويه. انا هقسم الشيت على حوالي 10 مستطيلات متساويه. اظبطوها كده بالسكينه بالنظر او حتى بالمسطره. تأكد انها اتقطعت كويس قوي بالسكينه. ممكن كمان تستخدموا القطاعه بتاعه البيتزا، اهم حاجه انها تبقى مفصوله حلو من بعض. وبعد كده بالشوكه نبتدي نخرمها حلو قوي علشان احنا مش عايزينها تعلى في الفرن. بعد كده هبتدي انقلهم بقى على صينيه عليها ورقه زبده او سيليكون مات علشان نسويهم. اهم حاجه وانتوا شغالين بالعجينه لازم تبقى ساقعه، ولازم تخرموها كويس قوي بالشوكه علشان ما تعلاش. الشيت التانية اللي في العلبه هبتدي افردها بنفس الطريقه بالظبط، بس المرة دي انا مش هقطعها مستطيلات. انا عايزة اعمل قطع ملفي بشكل كده دواير. جبت كوباية او كوكي كاتر، اي حاجة عندكم تقطعوا بيها بشكل دواير. هقطعهم على 9 قطع، وبرضو كل دايرة فيهم لازم نخرمها حلو قوي بالشوكة قبل ما ننقلها الصينية. طبعا كل الزيادات اللي في العجينة دي مش هنرميها، احنا هنسويها وهنحتاجها بعد كده في تزيين الملفي. للتسوية بقى هنحتاج نجيب ورقة من الزبدة نغطي بيها القطع الملفيه كده من فوق، وبعد كده هنجيب صينية قد الصينية بالظبط او اصغر منها ونضغط بيها عليها من فوق علشان الملفيه ما يعلاش خالص في الفرن. ندخلهم بالطريقة دي كده بالصينية مغطية الصينية بتاعتنا على درجة حرارة 400. بياخد حوالي من 18 ل 20 دقيقة، وممكن اخر دقيقتين تشيلوا الصينية من فوق علشان ياخد لون ذهبي كده زي ما انتم شايفين. سويت الصينيتين بنفس الطريقة متغطين بورقة زبدة وبصينية من فوق، وفي الاخر شلت الصينية علشان تاخد لون. هنسيبهم بقى لغاية ما يبردوا خالص. في الوقت ده نجهز الكريمة بتاعتنا. حطينا كوبايتين من اللبن البارد، عليهم 3 معالق كبار من بودرة الكاسترد الجاهزة ومعلقتين كبار من السكر. هنقلبهم مع بعض على البارد لغاية ما الخليط بتاعنا يبتدي يغلي مع بعض ويوصل للسمك اللي احنا عايزينه. هنفضيه بقى في طبق ونغطيه ببلاستيك راب كده لغاية ما يبرد خالص. كل قطع الملفيه بتاعتنا بقى جهزتها كده بعد ما بردت خالص. احنا هنحتاج 3 قطع من كل شكل علشان نعمل قطع من جاتوه الملفيه. جهزت كمان كريم شانتيه، حوالي نص كوبايه من الكريم شانتيه باودر كنت جهزتهم. وبعد كده حطيت عليهم الكريمه اللي جهزناها بالكاسترد وقلبتهم مع بعض بالمضرب الكهرباء دقيقتين كده لغايه ما امتزجوا مع بعض، وحطيتهم بقى في كيس الحلواني. نبتدي نحط بقى كميه مناسبه كده من الكريمه على كل طبقه من الملفيه. طبعا اخر طبقه مش هنحط عليها كريمه، بنحط على اول طبقتين بس. انا بحب احط كميه كبيره كده من الكريمه علشان طعمها بيبقى لذيذ قوي. طعم كريمة الكاسترد مع الكريم شانتيه مع بعض بيدي طعم غني وخفيف، ومش هتحس انها مسكرة زيادة عن اللزوم. جميلة قوي. القطع المستطيلة انا حطيت الكريمة بشكل وردات كده علشان من الجنب تبقى مدياني شكل لطيف. الطريقة بسيطة جدا وما بتاخدش وقت خالص. بعد ما خلصنا بقى حشو كل القطع، هاخد القطع المدورة وازود شوية من الكريمة كده على الاطراف واظبطها بسباتولا او بمعلقة او سكينة. بعد كده هجيب بواقي عجينة الباف بيستري اللي سويناها، حطيتها في كيس كده وهبتدي اكسرها او افتفتها بايدي علشان استخدمها ازوق بيها قطع الجاتو. مش محتاجة تحطوها في كبة بايديكوا كده، هتتفرم على طول. وبعد كده هاخد بقى قطعة قطعة من الجاتو المدور ده واحطها كده اغطي بيها كل الجوانب. اخر حاجة بقى جهزت شوية من النوتيلا اللي بالشوكولاتة والنوتيلا البيضة، حطيتهم في الكيس الحلواني مع معلقة من الزيت وحطيتهم في الميكرويف حوالي 30 ثانية بالظبط علشان تبقى خفيفة شوية. فتحة صغيرة قوي كده في الكيس. ابتدي بقى احط على كل قطعة من فوق شوية من النوتيلا البيضة واظبطها كده بالمعلقة علشان يبقى شكلها مظبوط. طبعا بدل النوتيلا تقدروا تستخدموا مربى، تقدروا تستخدموا جناش شوكولاتة بيضة او شوكولاتة دارك زي ما تحبوا. ممكن كمان تحطوا نفس الكريمة اللي حشينا بيها تحطوا بيها من فوق. بعد كده خدت النوتيلا اللي بالشوكولاتة وهعمل بيها خطوط رفيعة كده، وبعد كده اجيب خلة اسنان وابتدي اعمل خطوط رايح جاي كده علشان يديني الشكل التقليدي بتاع الملفيه. طريقة التزيين دي سهلة قوي لكن بتطلع شكلها شيك كده وأكننا جايبينها من بره. جربوا تعملوه وقولولي رأيكم. ولو عجبكم فيديو النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، واشوفكم في وصفة تانية. ثانك يو.